نقدرش ندي التجربة من امراة تزوجت اربع مرات من جنسيات مختلفه، كلهم طلقوها بعد شهر او شهرين من الزواج. انا ما نقدرش ندي كلام من مؤثرة تقول لهم انا اول واحدة طلقت في الجزائر، مؤثرة اجتماعية طلقت في الجزائر، وكانها تتباهى باش ترفع نسبه المشاهدات. ما نقدرش ندي انا ايضا النصيحة من مؤثرة تقول لكم اياك تتزوجي بالجزائري، الجزائري معقد، ما تزوجيش، الله لا يزوجك بجزائري. روحي تفرجي، شوفي الاوروبيين، شوفي من جنسيات مختلفة كيف يعيشوا نساء. الجزائري حكار، الجزائري هذاك اللي يزيرك ويديرك بين اربع حيطان، ردي بالك منه. الجزائري اللي ما يخليكش تخدمي، ما يخليكش تسوق السياره، وما يخليكش تحققي طموحك، هذاك ردي بالك تتزوجي منه. والله الجزائري اشرف منك ومن اللي جابوك، ولو كنتي جزائرية اشرف منك، وانت ما تمثليناش. انت واحدة مؤثرة اجتماعية ماديه، تتحوسي على التكبيس، تحوسي على ال diamant، تحوسي على السبوعه باش يقول صح. احنا ما نحوسوش عليها، احنا الجزائريات اللي تربينا في بيئة محافظه، احنا.